شهادة حق. قلناها بالسي عبد السلام انا والسي محمد تناولت معاه وجبه الغداء اليوم وانا لا علم بالموضوع. عارف الملسى ما كيتضمنش تكريم الاستاذ محمد المرزاق، الاسم ديالو مرتبط باصداء والصوره ديالو في الساكسوفون. انا بالنسبه لي فهو سيحضر كعادته في انشطه اصداء وسيشارك الى جانب بطبيعه الحال الاستاذه والفنانه لمياء الزيدي. الاخوان ديال مجموعه اصداء اعرفهم يعني منذ الطفوله واعرفهم في مرحله الشباب، ويعني تشبعنا بموسيقاهم الراقيه وبما قاموا به في فتره السبعينات وما بعد. أفاجأ وأنا أطرح السؤال على سي محمد مرزاق القريب أو الملتصق بالسي عبد السلام السلطاني، شنو كاين اليوم في البرنامج؟ لأنني جيت خصيصا من مدينة طنجة لأحضر هذه الذكرى الثامنة، وسأعود مباشرة بعد انتهاء النشاط إلى مكان الإقامة. قلت له إذا بالمعنى أنه راه كاين تكريم ديال قضية. إذا فأنا جيت باش نحضر ذكرى ديال الفقيد، وطبعا نحضر مع الإخوان ديالي الأساتذة الفنانة المقتدرين اللي مشكورين اللي باقيين هازين المشعل ديال أصداء واللي صامدين رغم ظروف العمل ديالهم ورغم البعد ديالهم على يعني أنهم يكونوا مجموعين. إلا أنه الشهادة في محمد مرزاق صعب عليا نقولها. أولا بالتقديم ديالو فهو الصهر ديالي، والصهر ديالي فهو يعني ماشي أي صهر، الصهر اللي في المرتبة الأخ، والصهر الزميل، والصهر اللي هو المناضل، والصهر اللي هو سيمكن أن أسميه اليوم أو ألقبه لقبا لأنني كنت وقتاش ما كنحتاجو كنلقى في أي حاجة. إذا فهو السي محمد المرزاق المنقذ، وأتحدى الجميع إذا احتاجوا شي واحد في شي حاجة وما يصيبوش، تخسرت لك الطوموبيل تعيط له في التليفون يدبانك بالتليفون. سأكون صادقا معكم وبلا مبالغة، كنكون حاصل في الوطن عايش الدباناج وغتخلص الفلوس كثيره باش يخرجك. كنقول له السي محمد حصلت لي، كنعيط له انا مرزاق دايما ماشي السي محمد، حصلت لي الطوموبيل وقفت. كيقول لي عندك السلك؟ كنقول له دير. كيقول لي جبد هذيك الطرف ديال السلك ربط هذه دير هذه يلا ديماري دابا الكونتاكت مش عارف دير هذه دير وكنسيت. سي محمد مرزاق اللي حسب الشهاده ديال اللي سبقوني طبعا سواء الدكتوراه ولا الاساتذه الكبار الاجلاء اللي يعني انني سبقتني غير بعد قبل اليوم لان مورا صعيب نهضر. الشهادات اللي قلت في حقهم فهي فعلا، فانا غنسبق ونقول للاستاذ السادة الاخ العزيز سي محمد مرزاق نحن نحبك ونحبك في الله ونحبك اكثر مما يحبك الحب.